أرواحوا معايا اليوم mini vlog. اليوم راني صايمه كما راكم تشوفوا، راني مريضه انا. كون ما تدخل شوية هوا augmenté ما يخطينيش. هنا حبيباتي كي كنت صايمه كنت فشلانه عيانه، ما قدرتش نطيب الفطار. قلت حاجة الاولى نستقهوى نكسر صيامي، وكليت حبه ماندرين هكا باش نفطر شوية. ومن بعد رفدت الميده، رفدت هادوك شهور، شربت دوايا bien sûr. سمحوا لي على la voix، شفتوا كيفاش راني كارثة البنات. انا خرجت شكاره تاع حليب باش ندير ال flan، الزوج تشهاه. انا حبيباتي غسلت الماعن، بعد رحت غسلت الماعن كما راكم تشوفوا. après رحنا نديرو الفطار. الفطار واش حبيت؟ حاجة simple البنات. اليوم درت la soupe، درت زبدة وزيت، ومن بعد درت البطاطا والبصل والثوم، خلطت كلش على ضربه، درت ملح فلفل كحل، هذا مكان، ونقلي بالعقل. ومن بعد درت اعشاب عطريه. وهنايا البنات انا ما كانش عندي الدجاج وكاع، تما درت وحده جامبو في المسخون ومرقت. ومن بعد هنا البنات درت شلاضه وغليت حبه بيض. وهنا حبيباتي رحت درت ال flan bien sûr في ليتران، دايرة لنا deux paquets، هذه هي. المهم ومن بعد نحط ال flan يبرد bien sûr. وهنا الزوج كان جاب لي شوية les escalopes، يا درت لهم marinade خفيفه. اللي تحب ال recette كتبت لي في les commentaires. هنا خليتهم يتبلوا bien. ومن بعد هنا بعد ما طابت لي la soupe درت غير شوية تاع الحليب وفرماج، هذاك واش كان عندي، غير نابولي البنات، واش عندي جبن طري. ومن بعد درت شوية كسره، درت خبزه يعني غير قيسي انا والزوج. ومن بعد حبيباتي قليت بطاطا، انا نحب نقلي معاها الحار، ودرت هذيك ال escalopes marinées قليتو. وهاي الطاولة تاعنا متواضعة. ومن بعد في الليل جاني على لاتاي البنات، وانا راجلي يحب لاتاي تاع الدار يجي خفيف. شوفوا الله يبارك جا روعة، جا هايل مع شوية مكسرات bien sûr. درنا سهرة خفيفة انا والزوج، حطيت هذاك ال flan جا قوة، جا بزاف بنين البنات. وهذا مكان، ان شاء الله نتلاقاو غدوة مع vlog جديد. سلام.